طبعا وقت بيكون شيء موثق باليد بالنظر أكيد بيحفظوها وما عاد بينسوها، وأكيد رح توصل الفكرة للطالب الضعيف قبل الطالب القوي والمجتهد. هيك بيكون أول شيء رغبنا بالعلم، رغبنا وشجعنا هالطالبات، يصير في عنا يعني أكثر قبول، أكثر حب للعلم، حب الاكتشاف، حب التطور. شو هذا؟